السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهارده إن شاء الله هنتكلم عن مرض الزهري. طبعا المرض ده بينتقل جنسيا من الشخص المصاب للشخص السليم، وده كان منتشر في العصور الوسطى وانتقل من أوروبا للأمريكتين إلى العالم كله. طبعا هذا المرض الجنسي بينتقل عن طريق العلاقة الجنسية المباشرة، وبيصيب الشخص. وبياخد مراحل، مرحلة أولى، مرحلة تانية، مرحلة تالتة، وما بين التانية والتالتة في مرحلة بنسميها مرحلة كمون. بالنسبة للمرحلة الأولى دي مرحلة الشخص بيبقى معدي فيها، وبيحصل فيها قرحة عادة، والقرحة دي غير مؤلمة. وفي نفس الوقت بيبقى في تضخم للغدد الليمفاوية حوالين هذه القرحة، وعادة القرحة دي بتيجي في الأعضاء الجنسية زي العضو الذكري أو المستقيم أو الفم. المرحلة دي بتقعد حوالي، أولا بتبتدي من بعد حوالي 3 أسابيع من العلاقة الجنسية، وبتقعد حوالي من شهر لشهر ونص، وبعد كده بتختفي تلقائيا من نفسها. ممكن الشخص ما ياخدش باله منها خالص لانها غير مؤلمة. بعد كده هو بتظهر المرحلة التانية. المرحلة التانية دي هي برضك معدية جدا جدا، وبتتميز بيحصل فيه طفح جلدي احمر اللون منتشر في البطن وفي الصدر وفي انحاء الجسم كلها، حتى بياخد راحة اليدين وبطن القدمين. وهذا الطفح الجلدي بيصحبه حرارة، فقدان في الوزن، تعب عام، إعياء. الشخص ده بيبقى عنده تضخم في الغدد الليمفاوية. أيضا بتظهر في المناطق الجنسية زي المستقيم أو المهبل، يعني المناطق الرطبة، حاجة بنسميها كونديلوما لاتا، اللي هي عبارة عن بقعة بيضة مستوية. طبعا زي ما اتفقنا هذه الفترة أيضا بتستمر أسابيع، وبعد كده بتختفي هذه المرحلة، وبنخش في مرحلة تانية اسمها مرحلة الكمون. مرحلة الكمون دي بنقسمها جزئين. الجزء الأول بعد حوالي الجزء الأول قبل سنتين من العلاقة الجنسية المشتبه فيها، وبعد سنتين من العلاقة الجنسية المشتبه فيها بنسميها مرحلة كمون متأخرة، ودي بتفرق معانا في تحديد العلاج المناسب. بعد كده هو بتظهر المرحلة الثالثة. المرحلة الثالثة دي مرحلة خطيرة وممكن تؤدي إلى الوفاة، ودي عبارة عن زي أورام كده أو شبه الأورام، نسميها أورام حبيبية، بتظهر في أجزاء كتير من جسم الإنسان، وخاصة في الجمجمة أو في العظام. هي مش ورم، ولكن شكل الورم بتعمل نوع من أنواع التشوه في الجسم. وأيضا ودي نوع من أنواع الحساسية الشديدة، الجسم ما بيقدرش يتخلص من الميكروب، فبيعمل حواليه زي تورم. ايضا بيحصل مضاعفات اللي هي الزهري العصبي، ده بيصيب الجهاز العصبي ويؤدي الى في بعض الاحيان الى جنون، او بيؤدي الى فقدان السمع او او العمى، او صعوبة في المشي لانه بيأثر على النخاع الشوكي. ايضا في مضاعفات اخرى ممكن تصيب القلب، او ممكن تصيب الشرايين التاجية، او ممكن تصيب شريان الاورطة. طبعا المرحلة دي خطيرة وممكن تؤدي الى الوفاة. من المرحلة الثانية للمرحلة الثالثة 50% من الاشخاص ممكن يمروا بالمرحلة الثالثة الخطيرة دي. 50% الاخرين بيشفوا من تلقاء نفسهم من غير ما يمروا بالمرحلة الثالثة. طبعا مهم جدا ان احنا نبقى عارفين ان المرحلة الثالثة دي هي احنا بنشخصها اصلا بالاجسام المضادة، يعني فقط ما بنقدرش نلاقي الميكروب نفسه. نلاحظ ايضا ان تشخيص هذا المرض كان صعب جدا في البداية. بعد كده هو تلاقينا ان في اجسام مضادة احنا نسميها الار بي ار،
والفي دي ار ال. النوعين دول من التحاليل لما بنعملهم ونلاقي المريض او الشخص المشتبه فيه ايجابي، نبتدي نعمل تحاليل تانية تأكيدية بتعتمد على الاجسام المضادة بتاعت التريبونيما نفسها. التحاليل بتاعت الاجسام المضادة بتاعت التريبونيما غالية، فاحنا ما بنعملهاش في الاول، بنعمل الار بي ار والفي دي ار ال في الاول. لو لقيناه ايجابي بنعمل بقى الفحص التأكيدي اللي هو بتاع التي بي اتش اي والفلوريسنت اف تي اي بي اس. دول الاختبارات التأكيدية اللي بنعملها. طبعا مهم جدا ان احنا نبقى فاهمين امتى نعمل التحاليل دي. لو من بعد العلاقة الجنسية المشبوهة من 3 أسابيع ل3 شهور بنعمل التحاليل دي. لو هي إيجابية، سواء الشخص التحليل المبدئي أو التحليل التأكيدي، إذا الشخص ده عنده فعلا مرض الزهري. لو سلبي، إذا الشخص ده ما عندوش مرض الزهري وما بنعيدش التحاليل تاني، يعني من 3 أسابيع ل3 شهور فقط لا غير. طيب بالنسبة لطرق الوقاية، بالنسبة لطرق الوقاية لهذا المرض بننصح بعمل يعني بأن هو تتخذ التدابير. لو في علاقات جنسية خطرة لازم يلبس واقي، طبعا ما بنعتمدش عليه 100%، وننصح طبعا بالابتعاد عن الجنس العشوائي. النقطة التانية أيضا بنفحص الأمهات في أول 3 شهور، بنعمل الاختبارات عشان نشوف إذا كان عندها زهري ولا لأ، لأن طبعا زي ما اتفقنا ممكن ينتقل من الأم للطفل ويسبب كونجينيتال سيفلس، وطبعا في الحالة دي ممكن الطفل يموت. طيب بالنسبة للعلاج، العلاج الحمد لله البنسلين بيجيب نتائج ممتازة، سواء عن طريق الحقن الوريدي أو عن طريق الحقن العضل. في بعض الحالات بنلجأ للدوكسيمايسين أو التتراسايكلين كبدائل في حالات حساسية البنسلين. طبعا في بعض الأحيان بتظهر نوع من أنواع الالتهابات أو الفوران في الجسم، نسميها جاريش هيركسهايمر. ودي عبارة عن نلاقي ان الشخص اللي خد حقنة بنسلين في اول 24 ساعة زاد عنده الطفح الجلدي وزادت الحرارة وحصل له تعب بزيادة. ما نقلقش، بندي باراسيتامول والموضوع ده بياخد عدة ايام وبينتهي. ده نتيجة ان الميكروب نفسه اللي هو التريبونيما باليدم ده، الميكروب البكتيري ده مات، وبالتالي طلعت السموم الداخلية بتاعته فأثرت على الجسم. نخلي بالنا من طرق تشخيص الزهري العصبي. في بعض الأحيان بنعمل نوع من أنواع البذل للنخاع الشوكي. لما نلاقي الشخص ده إيجابي للتحاليل بتاعة الأجسام المضادة، بنشوف سائل النخاع الشوكي اخباره ايه. لو لقينا ان الليمفوسايتس عاليه ولقينا ان نسبه البروتين عاليه، بنعرف ان الشخص ده عنده مضاعفات اللي هو زهري العصبي. النقطه الثانيه برضك ان احنا ساعات بنبص في عين الشخص نفسه ونفحصها، نلاقي ان البؤبؤ بتاع العين نفسه ما بيستجيبش للضوء، وبنلاقيه ضيق ومكرمش، لكن بيتفاعل مع التركيز. يعني الشخص ده لما بيركز على مثلا حاجة في ايديه ولا حاجة، نلاقي ان البؤبؤ ده بيتكيف على التركيز، وبنسمي النوعية دي من البؤبؤ أرجايل روبرتسون. والحكاية دي احنا كنا بنعملها مع السيدات اللي هم في بيوت الدعارة، وكنا بنقدر نميز فيها اذا كانت السيدة دي عندها زهري عصبي ولا لا. طيب في موضوع غير اخلاقي حصل في الولايات المتحدة الامريكية في الزمن القديم، ان هم عملوا تجربة، لان احنا ما كناش نعرف المرحلة الاولى والثانية ومرحلة الكمون، ما كناش نعرف الحكاية دهيت. فهم جابوا مجموعة من الزنوج وعملوا عليهم تجربة، وما رضيوش يدوهم البنسلين
عشان يعالجوهم، وقالوا تعالوا نشوف ايه اللي هيحصل وايه هي المراحل بتاعه المرض ده. طبعا المرضى دول كانوا حوالي 600 شخص تقريبا، عدد كبير منهم توفى الى رحمة الله بدون علاج. واتعمل فعلا تقرير عن الناس دهيت، ان الناس دهيت عرفنا بعدها ايه هي المرحلة الاولى والثانية والثالثة وكده. ولكن الناس دي عرفت بعد كده هوت واهاليهم عرفوا بالموضوع ده ورفعوا قضايا في الولايات المتحدة الامريكية. وقبل ما يتحكم في هذه القضايا عملوا تسوية بعشرات الملايين من الدولارات وعملوا تعويضات. ولكن الولايات المتحدة الأمريكية عملت قانون للبحث العلمي، لأن دي تعتبر تجربة غير أخلاقية. فبعد كده هو ظهرت القوانين بتاعة البحث العلمي على البشر. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.